حيوان يستحيل عليه السعال. تخيل حيوانا يمتلك رئتين كاملتين، لكنه لا يستطيع السعال أبدا. إنه الزرافة. رقبتها الطويلة التي قد يتجاوز طولها مترين تجعل عملية السعال شبه مستحيلة. وليس هذا فحسب، فقلب الزرافة من أقوى القلوب بين الحيوانات، ويضخ الدم بقوة كبيرة ليصل إلى دماغها المرتفع. وعندما تشرب الماء، خلق الله لها نظاما دقيقا من الأوعية الدموية يحمي دماغها من الضغط المرتفع. سبحان الله الخالق العظيم، ما أعظم خلق.